Conjugaison de futur, de être, avoir et des verbes usuels. زمن المستقبل ديال فعل être وavoir والأفعال المعتادة الاعتيادية الأفعال الكثيرة الاستعمال. شوفوا الأمثلة. J'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. Demain, je présenterai un exposé sur l'environnement. غدا سأقدم عرضا حول البيئة. الجملة الثانية ب. Mes camarades finiront le montage des affiches. زملائي سيكملون إعداد الملصقات. Le mois prochain, الشهر القادم, tu iras à la montagne. أنت غادي تمشي ستذهب إلى الجبل. Dans ce lac, في هذه البحيرة, vous verrez beaucoup de poissons. غادي تشوفوا, vous verrez. Le verbe voir, beaucoup de poissons. غادي تشوفوا بزاف ديال الأسماك. Demain, غدا, nous serons à cette réserve. غدا غادي نكونوا في هاد المحمية. Cette association aura un prix de mérite. هذه الجمعية aura غادي تكون عندها un prix مكافأة de mérite ديال الاستحقاق. غيعطيوها شي جائزة كبيرة ديال الاستحقاق. إذا لاحظتوا هاد الجمل كامل كنستعملوا فيهم باش نبينوا بأن شي حاجة عاد توقع مازال ما وقعتش، ماشي الحاضر وماشي الماضي، شي حاجة عاد توقع منا لقدام. علاش كنستعملوا مثلا في الجملة الأولى demain غدا، بحال لو موا بروشان في لافراز سي الشهر الجاي، بحال مثلا demain لافراز او. يعني كتلاحظ بأننا شي حاجة هاد الدرس اللي غيكون عندنا ديال لو فيتور زمن المستقبل، شي حاجة مازال عاد غتوقع. وهذا لو فيتور سامبل يعني زمن اللي ساهل، ماشي بحال لو باسي كومبوزي زمن مركب. هذا لو فيتور سامبل زمن ساهل وتا لا كونجيغيزون ديالو ساهلة. غير ركزوا معايا. Je manipule et je réfléchis. Relève le verbe de chaque phrase. غتحيد لنا الفعل من كل جملة تجبدو. Donne son infinitif تعطي الأصل ديالو كيفاش كان قبل ما يتصرف. Et précise son groupe وحدد لنا أين مجموعة كينتمي لها، واش المجموعة الأولى ولا المجموعة الثانية أو المجموعة الثالثة. نمشيو للجمل وحدة بوحدة. الجملة الأولى Demain je présenterai un exposé sur l'environnement. Le verbe présenter. Le verbe présenter, c'est un verbe de premier groupe. كتلاحظوا لأنه كينتهي ب ER كما كتلاحظوا. B. Mes camarades finiront le montage des affiches. زملائي سيكملون الإعداد ديال الصور. لو مونتاج كما كتعرفوا إما كيقطع منها، إما كيقاد هنا، إما كيدير هنا، إما كيردوك الصور كيردوها في الفيديو. هذاك هو اللي كيتسمى لو مونتاج. فينيغون يعني غيكملوا، باقا ما كملوش إذا غادي يكملوا من بعد. هنا لو فيرب فينيغ c'est un verbe du deuxième groupe لأنه كيسالي ب ER ولو participe passé ديالو هو nous finissons, vous finissez. La phrase c'est le mois prochain tu iras à la montagne. Ira ou le verbe aller. C'est un verbe du troisième groupe. ER, c'est un verbe du troisième groupe. Sa conjugaison est irrégulière. صرف ديالو ما خاضعش لشي قاعدة. La phrase D dans ce lac, vous verrez. Vous verrez, et le verbe هذا هو le verbe voir. C'est un verbe du troisième groupe. Demain, nous serons. Nous serons, c'est le verbe être au futur. C'est un verbe du troisième groupe. Cette association aura un prix de mérite. Aura. Le verbe avoir au futur. Aura. Et donc, le verbe avoir au troisième groupe.
à quel temps ils sont conjugués. Ils sont conjugués au futur. واضحة أنهم صرفا في الfutur. Quelles sont leurs terminaisons? Leurs terminaisons هي AI ou AS ou IRA ou ANS ou OZ ou ONT. أنا نلاحظهم في القاعدة. Comment est formé le futur des verbes de phrase A ou B? نلاحظوا بالنسبة لي verbes ديال premier groupe ساهلا في مرة كتخلي الفعل كما هو وكتزيد له les terminaisons. مثلا le verbe présenter, je présenterai. إذن بقى présenter كما هو زدنا له ديك AI. إذن les verbes ديال deuxième groupe ou ديال premier groupe ساهلا في la conjugaison ديال هنا finir. شوف ne fini mes camarades finiront ils avec S باش كتكمل O N T يعني finir ها هو الفعل كامل محطوط وكنزيدو عليه لي terminaisons. Je retiens le futur exprime زمن المستقبل كيعبر لينا على اون اكسيون على واحد الفعل افونير واحد الفعل اللي عاد غادي يجي باقي ما وقعش عاد غادي يجي. او فيتور تو لي فيرب في الفيتور جميع الافعال عندهم لي ميم تيرمينيزون كينتهيو بنفس الشيء. مثلا مع جو جميع الافعال ديال اللي كيساليو ار ديال بروميير جروب ولا اللي كيساليو اي ار ديال دوزيام جروب كنخليو الفعل كما هو كنزيدو اي مع جو اس مع تو مع il ولا ال ONS مع nous EZ مع vous ONT مع il avec S. Pour les verbes du premier et deuxième groupe, on ajoute ces terminaisons à leur infinitif. كتلاحظ respecter finir. هاهما الأمثلة عطيك. respecter شوف كي كيتعاود هو النيت شوف فيهم كاملين معاود respecter. شنو كيتزاد مع جو؟ AI AS A ONS EZ ONT. finir كذلك AI AS A ONS EZ ONT كما شفنا les terminaisons من قبل. Bien que terminé par ER, le verbe aller est un verbe du troisième groupe. كي يقول واخا le verbe aller كيكمل ب ER كما شفنا في الدروس السابقة راه ماشي ما عندوش نفس لي تيرمينيزون راه لأنه verbe ديال troisième groupe عنده الكونجيغيزون ديالو irrégulière يعني هذاك aller خصك تحفظو كامل مع في جميع لي طون. Il a une conjugaison irrégulière. غتلاحظ في الفيتور كي كيتكونجيغا هذا خصك تحفظو. J'irai, tu iras, elle ira ou il ira. Nous irons, vous irez, ils iront, elles iront. لاحظتي ما عنده ما كيخضع حتى لشي قاعدة نهائية. Au futur في المستقبل quelques verbes du troisième groupe ont une conjugaison irrégulière. بالنسبه للتروازيام جروب علاش كنتهربوا منه لا في الاسئله ولا حتى الاسئله كيتهربوا منه يحطوه في الامتحان لانه ما كيعبرناش على واش التلميذ فاهم القاعده ولا ما فهمش. شنو هي لا كونجيغيزون؟ هي كتطبق واحد القواعد ولكن هنا ملي كيكونوا دي فيرب ايريغوليير ما كتطبقش فيهم القاعده. على من كيعتمد دوك لي فيرب ايريغوليير كتعتمد على انك تكون فايت قاريهم فايت سامحهم فايت شايفهم يعني كيعتمد على انك تكون عندك واحد فوكابيلير قوي وانك كتراجع بزاف. ولا مثلا حنا في هذه شحال كنا كنخدموا في 12000 فيرب كنحاولوا نحفظوا الافعال في 12000 فيرب ونحاولوا نتعرفوا على لي طون. اذا ديما الاساتذه كيمشي يحاول يطبق لك القاعده في الاسئله يعني تفهم هاد لي تيرمينيزون اما يعطيك افعال ديال بروميير جروب ولا دوزيام جروب ولا افعال اعتياديه ديال تخوازيام جروب اللي بحال لو فيرب الي راه محفوظ عند كلشي بكثره الاستعمال ديالو كيتحفظ. إذا ركزوا لي على لي فيرب بروميير جروب دوزيام جروب وأفعال اعتيادية بحال هاد لو فيرب ألي. إكزومبل أمثلة voir كيقول لي je verrai et il verra. venir je viendrai vous viendrez. courir tu courras nous courons.
Au futur, les verbes être et avoir se conjuguent ainsi. Maintenant, je serai, il sera. Nous serons. J'aurai, vous aurez, ils auront. فهمتوا؟ إذا هذا الفيتير سامبل راه بسيط جدا. فلي فيرب بروميي غروب دوزيام غروب كنحطوا الفعل كما هو كنزيدوا لي تيرمينيزون. لي تيرمينيزون تحفظهم 6 ديال لي تيرمينيزون ساهلا ماهلا بين ا اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي. كذلك لي فيرب تخوازيام غروب كاين منهم اللي كتطبق عليهم هذه القاعده وكاين اللي ما كتطبقش هذه القاعده. اذا انت حاول انك تحفظ افعال اللي معروفين واللي اعتياديين واللي كيستعملهم كلشي. ندوزو للتطبيقات. إذا هادشي قلنا قبيله كو ريماركتي ابروبو دي فيرب دي فراز سي و دي و او اف. قلنا بان لا كونجيغيزون ديالهم اي ايريغوليير لانها ما كتخضعش لشي قاعده. جو مونطرين اتدرب. اونتور لي فيرب كونجيغي او فيتور. دورنا على الافعال اللي مصرفه في المستقبل. كما كتشوف il aura ديما حتى اللي بوجادي وما كيعرفش كيفاش شنو هو الفيتور يفرق بيناتهم كيحاول يتصنت لك كان الصوت ار كاين كيعرف بان راه كاين تما لو فيتور. او il aura vous nettoyer. اذا في سمعتي ار سمعتيها في il aura فيتور. on sélectionne ما فيهاش. tu prendras فيها ار. tu prendras. nous irons. elle trie واخا فيها ار هذا راه في البريزون كنلاحظوها من لي تيرمينيزون ديالو. لي تيرمينيزون ديال الفيتور ما فيهاش او ان تي نهائيا. je verrai tu feras هادو في الفيتور. complète ces phrases avec être ou avoir. هنا tu وهنا une médaille pour ton dévouement. انت غادي تاخذ ميداليه من اجل الاخلاص ديالك. اذا هو كيقول لك غادير اما الاتر ولا افوار في الفيتور. اما غتقول تي سورا ولا غتقول تي اورا. الا قلتي تي سورا اون ميداي كتعني بانك انت غادي تولي ميداليه. فهمت الاخلاص ديالك؟ اذا خطا. اذا تي اورا انت غادي تاخذ ماشي غادي تولي. ندوزو بي. فو لي ميور. نتوما غادي توليو الافضل توليو الاحسن. اذا واش غنقولوا فو زوغي لي ميور ولا فو سوغي لي ميور؟ هنا تقدر تكون فو زوغي لي ميور. فو زوغي لي ميور جوي يعني تاخذوا افضل الالعاب. ولكن هنا كيقصدوكم نتوما الشخص ديالكم غتوليو الافضل. اذا غنقولوا فو سوغي نتوما غتوليو لان الفعل كيوقع عليك كنستعمل اتر. الفعل كيوقع على شي حاجه عندك ديالك عندك هذاك كنستعملو لو فيرب افوار. هنا نو اما اتر اما افوار. نو اما نو سورون اما نو زورون l'occasion de participer à cette campagne. اما نقولوا حنا هما الفرصه باننا نشاركوا في هاد الحمله ولا نقولوا حنا عندنا فرصه اننا نشاركوا في هذه الحمله. اذا صحيحه هنا يعني عندنا فرصه. nous aurons l'occasion de participer à cette campagne في هذه الحمله. elles اما seront la récompense méritée. هما يكونوا المكافاه الجيده ولا ils auront la ولا هما ياخذوا المكافاه اللي كيستحقوها. اذا elles auront ياخذوا المكافاه اللي كيستحقوها. دابا كنظن بانكم حاولتوا قدرتوا تستوعبوا فوقاش كنستعمل اتر فوقاش كنستعمل افوار. conjugue les verbes au futur à la personne demandée. هاد لي فيرب غتكونجيغيهم في الفيتور مع هاد لي بيرسون دوموندي. ما il avec s ou tu. هنا il troisième personne du singulier. il avec s troisième personne du pluriel ou tu هي deuxième personne du singulier. réagir. il réagira. ils réagiront. tu réagiras. لاحظتي réagir تحطت كما هي
شنو زدنا لها مع il a رجعت للتيرمينيزون غتلقاها زدنا لها مع il avec s o n t زدنا لها مع تي a s اذا ما درتيش شي حاجه ما طيحتيش شي حاجه من السماء ما درتيش شي حاجه غريبه الفعل حطيتيه كما هو وزدتي لي تيرمينيزون ديالو voir je ou nous ou elle avec s je verrai هنا تا غلطتي مقبوله منك لان le verbe voir verrai كيتغير c'est un verbe irrégulier ما خاضعش القاعده je verrai nous verrons elles verront هنا ما لو كنت شي واحد ما فايتلكش شفتيها ما فايتلكش قريتيها ماشي مشكل ولكن اذا غلطتي في رياجير غنعرفك ما باغيش تقرا ولا ما باغيش تحفظ ولا ما باغيش تراجع ولكن هاد الثانيه هذه ممكن انك تغلط فيها هنا فين كنفرقوا بين التلميذ الواعر والتلميذ اللي متوسط التلميذ الواعر هو اللي كيكون كيقرا خارج المقرر التلميذ اللي متوسط هو اللي كيقرا المقرر يعني كل شيء خصو يجيب لك رياجير يجيبها صحيحه ودوك الواعرين باش كيبانوا بهاد لي فيرب ايريغوليي كيكون مطالع عليهم وحافظهم اورغانيزي مع جو مع فو مع ال هذا ثاني ما مسموحش الغلط فيه علاش لان سي ان فيرب دو بروميير جروب فيرب ريغوليي كتمشي تجمع القاعده وكتشوف قالك اسيدي ديرها لي مع جو غتحط لي اورغانيزي كيما هي وتزيد لها شنو كتزيد لها اي كيما باينه في القاعده قالك مع فو غتزيد لها او زد فوز اورغانيزوري مع ال اورغانيزورا يعني غتزيدها شنو غتزيدها ا اذا هاد الفيرب رياجير اورغانيزي ممنوع فيه الخطا دوزو جو ميفالي dans l'infinitif des verbes suivants le verbe marcher هو اللي كاين في الاول je marcherai c'est un verbe premier groupe حيدنا له اي ولا marcher nous serons راه شفناها كتعني le verbe être حاجه اللي دزتيها خاصك تكون حفظتيها وما تنساكش avertiront ها هو le verbe avertir هذا هو الانفينيتيف ديالو يعني الاصل ديالو قبل التصريف elle aura راه شفنا aura هو le verbe avoir ils courront le verbe courir هادشي واضح شي حاجه اللي ما ربما ما شرحتها لكمش جو مارشيري كتعني بان انا كنتمشى نو سورون غادي نوليو il avertiront يعني ينبهوهم كينبهوهم avertir بحال داك الحكم من كيعطي ان افيرتيسمون شي لعاب elle aura يولي عنده elle aura 15 ans مثلا السيمين بروشين غادي يولي عنده 15 عام ils courront هما كيجريو لان ما كاينش المثنى كاع في الفرنسيه كاين ديريكت اما مفرد اما جمع مي سي فيرب او فيتور هاد الافعال ردهم لي في فيتور tu attends la campagne de sensibilisation هذا c'est un verbe irrégulier c'est le troisième groupe tu attendras le verbe attendre لاحظتوا باننا حيدنا له الاخرى وزدنا اس هنا تغلط ما مقبوله منك ماشي مشكل حتى هاد في الجمله الثانيه nous faisons ce que vous avez demandé nous ferons فايش في الفيتور هنا ثاني تغلط c'est un verbe irrégulier ماشي مشكل j'éprouverai هنا لا علاش لان le verbe éprouver c'est un verbe premier groupe كيسالي ب er éprouver du plaisir à protéger ces animaux انا كنحس بواحد المتعه بواحد السعاده انني نحمي هاد الحيوانات غتحط لو فيرب éprouver وغتزيد له اي طبيعه الحال cette équipe est la gagnante du concours هاد الفريق هو الرابح في هاد الدوري ولا في هاد المباراه cette équipe sera اي ولات sera هكا كيفاش كيتكونجيغا le verbe être au futur vous applaudissez les volontaires نتوما غتشجعوا المتطوعين vous applaudirez les volontaires à partir de maintenant ils ont une plage propre منذ الآن ils auront غيولي عندهم une plage propre انتهى الدرس